بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناتنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفية اعداد الباغيت بنفس طريقة اعداده في المخابز، اضافة الى اشكال اخرى. غنحتاجو كيلو ديال الدقيق، غادي نحتاجو 150 غرام ديال الزيت كاس كبير، غنحتاجو نص كيلو ديال الزبدة اطلس، غادي نحتاجو 20 غرام ديال الملحة، وغادي نحتاج ايضا نصف لتر من الماء. ثم سأقوم بخلط هاد المقادير. نسبق الملحة، ثم كاس كبير ديال الزيت، وفي الاخر الكمية اللي غتكفيني ديال الماء. ديال الباغيت راه ما كتديش الوقت بزاف في العجن لان ما فيهاش الخميره. دابا غادي نسرحوا العجينه. ثم ديجا سرحت ديك الزبده ودرتها في الثلاجه حتى بردت واحد شويه. بالنسبه للزبده انا شخصيا كنستعمل اطلس الا كان الحر بارد، وكنستعمل بونا في الصيف لانها هي شاده مزيان. لان من بعد ما درت الزبده وسط العجينه كنحضر معايا واحد شويه ديال الدقيق، ثم غادي نسرح هاد العجينه. اذا غنطويها. انا كندير لها كنطوي على 3، كاين اللي كيطوي على 4، انا كندير على 3 فقط. اذا سرحتها المره الاولى، دابا المره الثانيه بنفس الطريقه دائما. من بعد ما سرحت العجينه المره الاولى والثانيه خليتها ترتاح باش تسهل عليا في المره الثالثه. ثم دابا غادي نسرحها للمره الرابعه. من بعد ما سرحت العجينه للمره الرابعه غنقسمها على جوج، غنحتفظ بواحد النص، ثم النصف الثاني نحيد هاد الزوائد
إذن هنا غادي نقطعها الى تقريبا مربعات، تقريبا 8 سنتيمتر، 10 سنتيمتر. هاد الزوائد اللي كنحيد ممكن نستعملوهم في عجينه اخرى. مثلا الناس اللي كيديروا تخبز ممكن يستعملوهم في العجينه ديال الكرواسا ولا البتي بان. اذا كنقاد اشكال هنا عندكم الاختيار تعمروهم باي حاجه، باي حشوه بغيتو. ممكن تخرجوا عدة أشكال. إذا أنا استخرجت هذه الأشكال فقط، هناك أشكال عديدة. بهذه العجينة ممكن نقادو شحال من حاجة عاوتاني. ممكن نقادو ميلفوي. من بعد ما ساليت هذه الأشكال غناخد الطاوة. إذا أنا هذه الطاوة هذه اللي كيستعملوا صحاب المخابز، أنا خديتها وقطعتها حتى ولات مناسبة للفران اللي عندي ديال الدار. هذه الأشكال درتها كلها في طاوة واحدة. من الاحسن نعزلوا كل شكل في طاوة، لان كل واحد والسرعه ديال الطياب ديالو. ثم غادي ناخذ الجزء الثاني. الجزء الثاني غنصاوب منه الباكيت. اول شيء غادي نفرش له السنيده. نتوما على حسب داكشي اللي بغيتو ديال السنيده. ثم غنرش عليه عاوتاني شويه ديال السنيده، لان نحاول ما نديرش الدقيق. ثم بالمدلك بشويه غادي ندوز المدلك على ديك العجينه باش تلصق ليا السنيده، تدخل في العجينه شويه. يعني ما نحاولش نضغط بزاف على العجينه، شويه يعني داك الجهد اللي غي يخلي العجينه السنيده تلصق في العجينه. ثم سأقوم بتقطيع تقريبا سنتيمتر، 2 سنتيمتر حتى 3 سنتيمتر. ثم غادي نقاد هاد الاشكال. ثم غنستفهم في طاوة. انا في هذه اللحظه فاش كنقاد ديجا شعلت الفران باش يسخن مباشره. بمجرد نسالي الباكيت حيت فيه السنيده ندخلو مباشره للفران. هذا الفران خص العافيه ما تجيش من الفوق، فقط من التحت، وتكون العافيه ناقصه واحد شويه حيت دغيا كتحرق داك السكر. من بعد مرور تقريبا 20 دقيقه مباشره ملي نخرج الباكيت من الفران كنحاول نفرقو مع الطاوه باش ما يبقاش لاصق، لان الا برد غادي يلصق. وهذه هي النتيجه. ما تنساوش ضغطوا على زر الاشتراك وزر الاعجاب ليصلكم كل جديد.